شوفوا اليوم رانا معروضين، donc اروحوا تعيشوا معايا هاد la journée، تشوفوا كاع les détails تاع الماكياج، شعري، واش حندير. المهم تشوفوا كاع les détails. الحاجة الاولى دوشت، راني نتقاطر، حالتي راهي حاله. دوكا حنشف شعري، دقيقة برك، حنشف شعري ومن بعد هاتيك نبارطاجي معكم les détails تاع الماكياج وكلش. فهيا الحاجة الاولى حنوري لكم واش حنلبس. شوفوا لي برك هذا الكراكو وشوفوا لي les détails تاعو شحال شابين. شوفوا يعني عبالكم هو شباب على هكا، mais في les photos ما بانش، وهكاك وراه يبان شباب، vraiment grave شباب. les détails تاع واحد les détails واش نحكي لكم، و même la couleur تاعو genre جاية bleu هكا بزاف شابه، جاية شوية كلاغ على هكا. les photos مامشي يبينو، يعني الفيديو ماهوش يبين. وماما واش لبست؟ لبست هاد الكافتون، شوفوا شحال.